الحياة ما بتوقف عند أي شخص. سوريا هي بلد لكل الطوائف، لكل الأديان. نحن إذا سقط بشار الأسد أو خلصنا من طاغية معينة رح نبلش نبني سوريا من أول وجديد بتعاوننا كلياتنا، كل الطوائف كل الأديان مع بعضها. نرجع لأجواء الفرح، ويعني هيك ماني خايفة لا من أي شيء جديد، يعني لأنه بحس إنه كنا يعني بأسوأ شيء، فأي شيء حيكون أحسن يعني، وإن شاء الله يعني نبين إنه لخير يعني. موضوع الميلاد أخذ شوي معنى أكثر، يعني ما عدنا عم نحكي بس بعيد الميلاد، صرنا عم نحكي بميلاد بلد، ميلاد أمل، ميلاد، هذا شيء حلو.